الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير صلوات الله وسلامه على سيد المرسلين أما بعد إخواني أقدم أمامكم في هذا المجلس المبارك أحاسيسي حول الحضارة المادية المعاصرة والإسلام. يا إخواني في الدين، إن الحضارتين اليوم تتصارعان وتتضاربان على المستوى العالمي، وهما الحضارة الإسلامية والحضارة الغربية، حضارتان تختلفان، إنهما تتزادان كل التزاد، إنهما تتغايران كل التغاير، إنهما مختلفتان في الروح والغرض والمنهاج والأساس، لا علاقة بينهما وشتان بينهما. هذه الغربية ظلمات فوق ظلمات، وتلك نور على نور. يا إخواني، إن الحضارة الغربية أساسها على المادية، إنها تخلو عن الروحانية، إنها تخلو عن المثل العالية الإنسانية، تخلو عن المحامد الفائضة، إنها تهذب الظاهر وتسود الباطن، إنها تسلب الحياة الجماعية وتخلب الحياة الفردية، إنها خداعة لماعة غدارة مكارة خلابة فتانة جذابة ضراقة. فيا أسفا على المخدوعين المفتونين ببريدها والمسرعين وراءها، إنها تفتن بلباقتها وتقطع بلمعانها، ويهيم حولها الخائفون ويذلون عن سواء السبيل. يا زملائي، لها دعاوي فاخرة ومفاخر باهظة في تنسيق المدنية وابتكار المبتكرات العديدة واختلاق الفنون اللطيفة. نعم، إنها اخترعت وابتكرت، إنها أثبتت وأغربت، إنها فننت ولونت، لكنها خلفت الإنسانية وشرافتها، إنها سلبت الإنسانية أمنها وسكونها، إنها مسحت البشرية وأخلاقها. يا أيها الناس، لا تقعوا في خندق هذه الحضارة المادية الملحدة، وارجعوا إلى نظام كامل شامل، إلى نظام إلهي قدمه اللطيف الخبير، إلى نظام آفاقي، إلى نظام نزل من فوق 7 سماوات، إلى نظام يهدي إلى الصراط المستقيم. يا إخواني، إنه دين الفطرة، فطرة الله التي فطر الناس عليها، إنه دين محبب لدى الخالق العزيز الجبار، إن الدين عند الله الإسلام، إنه دين يتم نوره، يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.